صوت صوت يا صوت يا عم، بس اسمع رصيدك اسمع رصيدك صوت صوت يا جدعان صوت عايز ابين على الناس نار يا جدعان هو دلوقتي بيضرب اللي بيضرب ده والله العظيم من بحسها دلوقتي الجيش المدرب والعساكر المدرب ما ضربوش كده والناس اللي بيشتغلوا كده ما ضربوش كده. طب هما ليه حاجة مرة واحدة؟ هما بيعملوا ايه؟ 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 حصل ايه واقفين بنتكلم بقى الضرب الشرطة دخلت جه ليه واتكلم معهم كلمتين والضرب اشتغل من غير ما تعرفش ازاي اهو قاعدين واقفين ايه بلاش لا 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 ممنوع بنسألك عشان تحكي عشان تتكلم واقفين تتكلم معاهم تقول لهم ايه ما بتكلمش واقفين احنا واقفين عمال حرية يلا يا ولاد الوسخة بالعصي وبتاع وضرب نار في الهواء.